كوريا الشمالية ممنوع عليك انك تصبغ شعرك من غير اللون الاسود، ويا ويلك وتدير شي couleur، راكو عارف. وعلى ذكر اللون الاسود، واش في خبارك بانه كاين واحد الدجاج اللي اللون ديالو كحل كامل، سواء اللسان ديالو ولا الريش ديالو ولا الاظافر ديالو وحتى المنقار ديالو كحل، وزيد عليها حتى اللحم ديالو والدم ديالو احمر غامق وكيميل اللون الكحل. وهاد الدجاج كيلقبوه بلقب لامبورغيني، السمية ديالو ايام سيماني. تقريبا كنا شفنا كاس العالم وتابعنا كاس العالم اللي فات كاملين. واش في خبارك بان هاد كاس العالم كيتصنع في ايطاليا واللي كيشرف عليه مغربي؟ واش خبارك بان في ايسلندا في بعض المناطق ممنوع انك تسمي ولدك ولا بنتك السمية اللي بغيتها من غير واحد la liste كتكون من 1500 سميه اللي تقدر تاخذ منها الاسم، سواء البنت ولا الولد؟ واش خبارك بانه في التيك توك ممكن انك تحيد هذا القلب وهالكتبه اللي كتكون لتحت بهذه الطريقة هذه؟ واش بخبارك بان اطول فيديو على اليوتيوب المدة ديالو كتوصل ل 24 يوم؟ ركز معايا.